السلام عليكم. اليوم باش نعملو تحوسة في زنقة الرعد. هذه زنقة الرعد اللي تجي بحذا سيدي ناجر الكشباطي، فهمتني؟ هنا هي زنقة الرعد، تقولوا لها معروفة، خاطر هذيك نقولوا زنقة الرعد معروفة برشا هذه. هذا اليوم قلنا نعملو جولة في الزناقي هذوما اللي يحبوها العباد، فهمتني؟ هذه هي زنقة الرعد، يقولوا ديما رحنا هي زنقة الرعد. هاي يا سيدي خلي نعملو دولاشة فيها. هذه هي زنقة الرعد باش العباد تعرفها وتعرفها، وفيها زنقة أخرى لهنا زاد، فهمتني؟ منها فيها هذوما زوز نقي في زنقة، فهمتني؟ ونزيدو نمشيو بشوي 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 بشوية باش نخرجو على سيدي الكشباطي. هنا سيدي الكشباطي، فهمتني؟ باش نعملو خويا اليوم هذه جولة رمضانية، فهمتني؟ ها سيدي، ها سيدي ناجي الرعد، ريت ولا؟ ها سيدي هذا كشباطي. احنا خرجنا لهنا في نهج كشباطي، هذايا هبطنا طول direct نهج الكبده وباب السويقه والدولاب، فهمتني؟ وتو من هنا كي باش ندورو باش نلقاو نهبطو لهنا، هاو جامع سيدي الكشباطي هذايا، ريتو ولا؟ فهمتني؟ نهبطو من هنا طول نلقاو رواحنا في باب الخضراء، في marché سيدي البحري، نمشيو طول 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 لهنا، فهمتني؟ هذوما الزناقي القدم، سيدك، فهمتني؟ والله الانسان يبدا خايف، ما نعرفش علمهم، نبدا خايف، نبدا ماشي، ما يعرفش عليه بالموتور يفصل لي شي بالتليفون، فهمتني؟ هذا دوجه ولا باهيه، فهمتني؟ انا نشوفوا في حفصه كيفاش هذوما قبل كانت الفوق تلقاه الكتاب هذايا، فهمتني؟ الدنيا تبدلت، هو كل وقت وقته، فهمتني؟ هذا هو سيدي جامع سيدي الكشباطي، وجولتنا لهنا انتهت، فهمتني؟ هذا باب عربي تحفون هذا نتاع الجامعة، هو ها مسجد الخوات هذا يسميوه، فهمتني؟ هذا مسجد الخوات. ولهنا هذا المنظر نتاع اللي قلنا عليه، اللي كما كملنا به، وربي ينوركم وكل عام وانتم حيين بخير.